السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة نو ميديا مع محمد العاصي. أنا بنزل كل يوم 3 فيديو جديد بتكلم فيه عن التأثيرات في الأفتر إفكت، وبحاول على قد ما أقدر أتكلم عن الإفكتات المهمة اللي مفيش حد بيشرحهم، والشرح بيكون بطريقة مختلفة ومبسطة جدا. هتلاقي هنا بلاي ليست فيها إفكتات كتير مفيدة. لو استفدت منهم ما تنساش تعمل كومنت ولايك وشير وسبسكرايب، عشان ده بيشجعني وكمان عشان تشوف كل جديد. شكرا جدا ليكم. يلا نبدأ فيديو جديد. السلام عليكم، ازيك يا صديقي؟ اهلا بك في فيديو جديد. النهارده هنتكلم عن افكت جامد هيخلي الشغل بتاعك احترافي بطريقه جامده يعني. تمام، يلا بقى يا سيدي خلينا نشتغل على طول. هنبدا نعمل الاول اللاير دي هيبقى فيها دايره، نعمل دايره صغيره وبعدين نبدا نعمل الدايره دي بوزيشن وخليها مثلا عند الثانيه 2. وبعدين نبدأ نخلي مثلا في الأول على اليمين وبعدين في الآخر توصل على الشمال. تمام. وبعدين عايزين نخلي المسار بتاعها على شكل نص دايرة كده، اللي هو بحيث انها تبقى ايه، مش ماشية في خط مستقيم، تبقى ماشية لفوق كده يعني. ماشي، هنبدأ نعدل المسار بتاعها كده. ماشي، وبعدين هي كده الحركة عادية خالص. تمام. خلينا مثلا نعمل النهاية هنا ان. لازم تبقى مبتكر وقلبك جامد. لازم تجرب حاجات ممكن ما تنفعش وما تسمحش لأي حد يحجمك ويتحجج بأصلك وفصلك. روحك هي اللي بتلهمك، ده مش تهريج، بس اللي قلبه جامد هيبقى عظيم. ماشي، وبعدين بقى نبدأ نعمل سيرش عن الإفكت نفسه. تمام. هنجيب الإفكت من هنا، الإفكت اسمه ايكو. وبعدين هنبدأ نحدد اللاير اللي احنا هننزل عليها افكت وبعدين نعمل ايكو. تمام. هنا بقى تقدر تتحكم في عدد الدوائر، يعني مثلا ممكن نخلي 5 زي ما انت شايف. شكلها جامد جدا، بس ده عشان الحركة بطيئة فهي مش باينة قوي. فخلينا مثلا ايه نقلل، نجرب كده تاني. فخلينا نقلل السرعة كده. بص، كل ما هتقلل السرعة كل ما الإفكت هيبان معاك أكتر وشكله هيبقى أحلى أكتر. زي ما انت شايف. تمام. ممكن نقلله كمان، ممكن نخليه لحد 20 عشان يبان معانا أكتر. زي ما انت شايف، لحد 10 كمان عشان يبان معانا بزيادة يعني. ونخلي النهاية بتاعته عند ثانية. تمام، ونبدأ شغل. شايف جامد يعني، عامل كده حاجة شكله جامد بصراحة الإفكت ده، ومفيد. ممكن تعمل بيه حركات كتيرة في حاجات كتيرة يعني. أنت تهتم كثيرا بمكان وبما سيكون. يقول المثل: البارحة تاريخ والمستقبل غموض، أما اليوم فموجود، ولهذا يسمى الحاضر. بس خلونا بقى نجرب الحاجات التانية اللي ممكن نتحكم فيها في الإفكت. إن احنا ممكن نتحكم في الأوبستي، إن انت ممكن تتحكم في شفافية الإفكت نفسه. يعني زي انت شايف، بص ممكن تقلل الأوبستي بتاعه وتزودها. وممكن ده بتتحكم في حركة الدايرة نفسها، انت عايزها تبقى فين. تمام. في كذا اوبشن هنا، بيديك حاجات مختلفة زي ما انت شايف. ممكن تحدد بقى اللي انت عايزه وتبدأ ان انت ايه تحدد اللي انت عايزه، تبدأ تختار الاوبشن اللي انت عايزه يعني. بس يعني فكرة بسيط. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، وشكرا جدا ليك ان انت كملت الفيديو للاخر. ويا ريت ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب لو انت مش موجود عندي على القناة، و... وتفعل زر الجرس عشان تشوف كل جديد. وشكرا جدا لكم يا رب، ورمضان كريم عليكم يا رب.